السلام عليكم. السلام عليكم. ميكرو. Oui محمد، ça va؟ Ça va، الحمد لله، انت كي داير؟ Ça va، الحمد لله. Alors شكرا بزاف على ال talk. Du coup الا كان ممكن تبارطاجي screen، عندك ربع ساعة باش الناس اللي كيتفرجوا. ما تنساوش الا عندكم des questions عندها علاقة بال talk حطوها، n'hésitez pas، ويجاوب عليها ال speaker. C'est bon. يلا، bon courage. شكرا سفيان. Alors السلام عليكم، أزول فلاون، معكم محمد بكران، je suis UX UI designer et no code developer et certifié Webflow expert. تا خدام مع Orange، donc Orange Stage Center Agadir، donc هذا ingénieur formateur design. Donc ما طولتش عليكم، mais قبل ما ندوزو نهضروا على ال talk ديالنا اللي هي design like a developer، ندير واحد disclaimer. هادشي اللي غادي نبارطاجي غادي يكون غير expérience ديالي، donc ما بغيتش يكون شي يعني نقاش في entre designers et developers. هادشي اللي كاين. Donc غادي نبدا من ال problème ديالي. Donc نرجعوا ماشي على تاريخ الازدياد، mais نمشيو ل 2015. هنا j'ai découvert يعني الويب الله كان، وبديت as designer، donc as graphic designer. Donc هنا بديت كنديكوفري يعني le monde تاع ال digital شنو فيه. وصراحة كان من الحوايج اللي كنت بغيت نتعلمهم في الاول قبل ما ندوز لل design هو ال développement، mais صراحة ما كنفهمش بزاف في الكود، يعني ديما كنلقى problème انني ما كنميتريزيش ولا ما كاينش عندي ديك الطريقة ديال انني نستوعب يعني انني نكتب des lignes de code. Donc قررت نكمل غير في ال design. 2020، donc هذه هي la période فاش تلونسيت as freelancer، aussi تلونسيت يعني في le monde professionnel as UX UI designer. هنا فاش كتكون في اجنسي ولا تخدم مع في un projet في design ولا الكود، هنا خصنا كان ديال des questions ديال واش designer خصو يعرف يعني يكودي. وديما انا كان تنفكر بهاد يعني ال manière ديال ماشي خدمتي انني نعرف الكود او تنعرف ال développement، يعني انا كندير غير design، يعني surtout فاش كتهضر على انا كدير واحد ال design تاع الماكيت وكدير واحد développeur، ديما كيعطي des remarques، راه هاد ال bouton راه ماشي هو اللي حطيتي في هاد le style. Donc هنا كيكونوا يعني as beginner كيكون عندنا هاد ال problème، ما كتريسبكتيش ال grid، ما كتريسبكتيش ال white space. و aussi يعني في les offres de travail كتلقى باللي UX UI designer خص يكون عنده يعني des connaissances في HTML، CSS، JavaScript. Donc هنا كنقول راه هادي c'est خدمة تاع واحد développeur. وانا ديما كيكون عندي des questions sur Google، واش ضروري انني نعرف الكود باش نكون يعني designer؟ هنا نقول وياه، حيت ضروري يعني as designer we need to have some ideas of helping developers. Donc هنا من بعد ما ديكوفريت بزاف تاع les outils، donc هنا غادي نفوكسي يعني في هاد ال talk بزاف على Figma، حيت صراحة واحد l'outil اللي كنخدم به كاع les éléments، و انا je suis actuellement يعني community advocate مع Figma. Donc هنا يعني من بعد ما كندير واحد design، كاينه واحد الحاجه، واحد le terme اللي هو hand off designer developer، يعني قبل ما ندوزو la partie تاع ال développement. Donc هنا ال hand off ça veut dire يعني قبل ما تندوز لل design، هنا كنريسبكتي des éléments، يعني quel que soit كنهضروا على l'auto layout، انني كنحط واحد ال card، يعني كنحاول نريسبكتيها باش هكا فاش غادي دير ليها ال manipulation développement يعني as developer كيفهم شنو حطيت في des éléments. هنا راه après غادي ديكوفري يعني la partie ديال dev mode، انا كتعاوننا بزاف ان ال card اللي كنكريو يعني في ال design انا كتقرا directement ك code. Aussi كتعاوننا في une autre partie اللي غادي نكوفريو من بعد. Aussi يعني la création ديال واحد design system، surtout في l'expérience ديالي في startup اللي كنت خدام على واحد LMS، la partie تاع design system كتلعب واحد الدور كبير، surtout فاش كتقول واحد ال projet اللي بينا واحد scalabilité ديالو ولا بينا واحد نديفلوبي بزاف يعني chaque component. Aussi هنا تديكوفري ان كاينين des ingénieurs اللي كيخدموا غير على la partie تاع design system، يعني quel que soit تهضر على les boutons، les couleurs، layouts، كاع layouts، يعني ال UI kit ديال واحد. Platform. فاش كنهضروا على Shopify، كنهضروا على Airbnb et cetera، هادو كان موراهم واحد le design system. Après هنا كنهضروا على ال grid system، donc هادي راه chaque designer ضروري، يعني as UX UI designers، يعني كي respecter يو هاد la partie تاع ال grid، يعني قبل ما يديروا يعني واحد design تاع واحد la partie web، خص انه يعرف كيفاش يحط يعني les éléments يعني في la partie web كات responsive في التابليت وال responsive ديال الموبايل، باش ك développeur ما كتخليهش انه كيزيد من راسو ولا كيخرج عاوتاني على ال design. Donc هنا كتحط ليه كاع les screens باش هو هكا تيدوز directement ال manipulation، كيفهم كيفاش غادي تكون ديك يعني ال responsive، كيفاش غادي يبان في كاع les screens. وهنا غادي نرجعو عاوتاني Figma. Figma actuellement راه dev mode، c'est officiel، donc زادو فيه بزاف تاع les éléments. Donc هنا فاش كنقولوا dev mode، يعني من بعد ما كندوزو la maquette web كما كيبان لينا في هذا ال style، يعني la partie design، كن switch يو غير لل dev. يعني هنا كيعطينا يعني la possibilité انا ال design ديالنا يتقرا، soit exporter يو يعني HTML، CSS، Java، et aussi الا كانوا des animations بحال LottieFiles كيعطينا la partie تاع Java، كاين Tailwind، كاين بحال Anima aussi كيعاوننا في ال Vue و Angular. Donc هنا كيعطينا بزاف تاع les frameworks ولا les langages de programmation اللي كيسهلوا على ال développeur يعني انه ي manipuler rapidement. Donc ما باش نطول في la partie الاولى، donc هنا غادي نهضر على la situation ديالي، هي كيفاش غادي نحل المشكل اللي عندي في 2015، اللي هو يعني كيفاش نرجع ال design لل code. Donc انا ما عنديش مع ال développement، ما كنحملش ال dev، انني نحط des lignes ديال ال code. Donc هنا حاولت انني نلقى الحل، يعني surtout as designer يعني كنفكروا يعني في des designs، يعني كتحاول انك ترجعوا من ال réalité و tester هم ولا ت lancer ال projet ديالك، يعني ولا كيكون عندك un business بغيتي ت lancer. Donc هنا الا عاوتاني كتسنى انا développeur انه يدخل، يعني انه يجي وي coder داك ال design، donc هنا كياخذ بزاف تاع الوقت. وهنا غادي نهضر على واحد le terme اللي هو ال no code. Donc داكشي علاش حطينا ال disclaimer الاول. انا صراحة ما كنقللش من الاهمية تاع ال développeurs، je sais ان ال placement تاع ال développeurs خص يكون، mais هنا غادي نهضر على as designer، كيفاش انني ن designer as يعني like a developer. Donc هنا نهضروا على no code. كاملة كنعرفوا Google Sheet، donc هادي c'est une plateforme اللي اي واحد خدام بها. Donc هنا Google Sheet في 1985، قبل ما ن créer واحد الطابلو فيه يعني كاع دوك les informations، ال numbers، اولا بينا نديرو شي fonctionnalité كيت créer، يعني كدار بال code. Mais actuellement ما كنحتاجوش هاد يعني اننا ن coder يو باش اننا ن créer يو شي fonctionnalité ولا ن créer يو شي filtre et cetera. Donc هذا هو يعني اسهل exemple انني نقدر نعطيه ك définition no code. Donc هنا غادي نحاول نطرق لجوج تاع les axes، la partie تاع ال développement ديال les applications mobiles. Donc هنا كما كنشوفوا une screen تاع Flutter. صراحة من les langages aussi اللي حاولت انني نتعلمو ما تعلمتش، mais قلبت على une solution كيفاش انني تكون عندي واحد ن développer واحد l'application غير من Figma، انا ندير لها واحد design ونرجعها لل code. Donc هنا غادي نهضر على Bravo Studio، هو واحد l'outil اللي كيرجع لينا ال design ديالنا ل Figma. كتكون une base de données، كنخرج واحد ال MVP اللي كيخدم في Play Store يا App Store. Donc هذا هو l'avantage تاع l'outil اللي كيخدم ب Bravo Tag. Donc هنا كنزيدو غير des tags في ال frame ديالنا ولا في ال design ديالنا. كما كنشوفوا، par exemple بغيت نحط هنا واحد الفيديو، كنحط واحد le tag اللي هو component video URL. Donc هذا ما كنخرجش من ال design. كاينين بزاف تاع les exemples، ماشي غير برافو، كاين Adalo، كاين Glide، كاينين بزاف تاع les outils no code اللي كيخدموا في la partie تاع les applications mobiles. Mais l'inconvénient ديال هاد les outils، tester تهم، كيكونوا limités في ال design. L'avantage تاع برافو انه من ال design ديالنا في Figma كن lancer يو يعني l'application ديالنا، غير كنزيدو des Bravo Tag لاي حاجة بينا. Par exemple بينا هنا نزيدو واحد data ولا بينا نزيدو شي bouton ولا شي اكسيون ولا شي animation، كنحط ليها واحد le tag ديالها entre parenthèses. هنا بحال هاد l'exemple اللي كتشوفوا، يعني هادي application غير test، يعني هنا هادي هي l'interface تاع برافو. يعني هنا par exemple كاين une base de données، كما كنشوفوا كاين فين ما كتبان هاد l'étoile، ça veut dire راه هنا غادي ت changer هاد يعني هاد ال price et cetera. وهنا كن lier يو مع واحد l'API، soit كنخدموا ب Airtable. يعني هنا كنخدموا ب Airtable، يعني يعني كيجيب لنا ديك ال base de données وكت appliqua directement في ال live ديال واحد l'application. Sinon كنليوها مع Sheety، c'est داير بحال Google Sheet اللي كي créer لنا واحد l'API اللي نقدروا نزيدو. Aussi Bravo نقدر نليو مع Firebase بزاف، يعني Postman et cetera. ندوزو لل développement تاع ال web. Donc هنا c'est يعني من الحوايج الصراحة اللي كنت نتمنى انني نتعلمهم. Aussi actuellement ما عنديش شي niveau نقولوا راه je suis expert ولا شي حاجه، mais en tout cas انا اي idée ولا اي design كنرجعو يعني لل développement. هاد ال skills الصراحة عاونتني بزاف فاش كنت startup، يعني ال website كانوا معنا اكثر من 50 développeurs، mais la partie ديال ال développement ديال le site كنت انا اللي واخدها. يعني كتبقى skills تاع ال no code مزيانه for designers، يعني كتبقى بحال واحد l'avantage اللي تقدر انك ت communiquer به يعني في كاع. Aussi يعني الا بغيتي ت lancer شي business ولا شي حاجه، يعني كيبقى هذا avantage انك ترجع ال idée ديالك تاع ال design لل développement. Donc كاينين بزاف تاع les outils ديال ال no code، يعني website builder، يعني ما كاينش غير واحد، كاينين des milliers. بديت في الاول ب Brizy، après اللي هو هذا Brizy.io، هذا parmi les outils اللي كنت بديت بهم في الاول. Après تست ال WordPress، l'utilisation ديال Elementor، جربت Wix، جربت Framer، جربت Squarespace، Softr، كاع les outils اللي كنشوفوا هادو اللي كنت les cités هنا جربتهم. Mais هنا كان لقيت Webflow، c'est parmi les outils اللي هما professionnels وفيه كاع les avantages اللي انا نحتاجهم باش ن lancer واحد ال website ديالي. هنا غادي ن citer l'exemple تاع Eventna، oui. باقي 5 دقائق. Alors غادي ن citer l'exemple تاع Eventna اللي هو واحد ال plateforme اللي lancيت، يعني هذه كانت غير idée عندي. هاد ال plateforme lancيتها من Figma ل Webflow في 3 days، اللي كت solver واحد ال problème تاع les événements في المغرب، surtout ان عندنا des plateformes بحال Eventbrite خصك ديما ت checker ولا في les réseaux sociaux. Donc هنا حاولت انني idée ديالي يعني من ال design lancيتها لل développement. كما كنشوفوا هذه هي l'interface تاع Webflow Designer. Donc هنا كن designer غير اشنو هما يعني ال design تاع le site web ديالي. هنا la partie تاع style، يعني هذه هي CSS، هذا هو يعني l'HTML، l'interaction لا شي animation، donc هذه هي JavaScript. وهذا الشيء كامل في الاخر كندير غير publish. Donc هنا كيكون عندي واحد ال website اللي نقدر aussi نلعب على la partie تاع responsive، ال SEO، design، sécurité، ال hosting ديالو، CMS. وكاين بزاف تاع الحوايج اللي ما تقدش الوقت انا ن découvrirهم، غير Webflow غادي ياخذ ليا بزاف الوقت انا ن découvrir les avantages ديالو. Actuellement le site de référence، يعني الا كنديرو des événements Maroc 2024 ولا كنقلب على des événements، في هاد 3 شهور وصل اكثر من 1000 clics. Donc ما عنديش expertise في ال SEO ولا شي حاجه، donc mais هنا كتحاول essayer انك تكون développeur، انك تحاول تعرف كيفاش ترجع ال design ديالك لل développement. Donc هنا حليت المشكل اللي بدينا به في الاول، هو قدرت نرجع ال design ال code غير بوحدي. وشكرا بزاف. Donc هادشي اللي كاين. شكرا شكرا محمد، شكرا بزاف. Et ما عرفتش واش كاين شي سؤال في les questions، mais قدرتي انك قلتي ترجع ال code، ال design لل code. هادي شي حاجه. حلينا المشكل في الاخر من 2015. واش نقدروا نرجعوا ال design ال code، واش نرجعوا ال code لل design؟ يعني واش ممكن ال développeur يكون عنده شويه؟ Oui، كاينه possibilité في Figma انك تحط غير le lien تاع شي site web ولا اي application، كيرجع لك، يعني كيتسمى web design. Oui، كاينه possibilité. Nice. شكرا بزاف محمد، ما بانش ليا كاين شي question. شكرا بزاف على ال présentation الماتعه، وان شاء الله انت دائما راك في الوجود، ان شاء الله يكونوا des talks اخرين. السلام عليكم. Alors غادي ندوزو ل talk اخر. النوبة غادي نبداو اول talk اللي غيكون على ال AI، ومع واحد الشخصية معروفة في ال AI في المغرب اللي هي ساره. غنخليكم واحد 5 ثواني pause وغادي نبداو.